بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن Universal Selector اللي هي إشارة الستارت. في البداية أهم نقطة لازم تكون عارفها هي Inheritance اللي شرحناها في المحاضرة السابقة، لازم تحضرها بعدين تحضر درس اليوم. خليني أذكرك لما شرحنا الأولوية اللي هي Priority، حكينا إنه رقم واحد هو Universal Selector اللي هو أقل أولوية. تعال نتعرف عليه. أنا في عندي هسه H2 وباراجراف، وفي الستايل كتبت نجمة اللي هي Universal Selector وقلت له Color Red. شو اللي راح يصير؟ راح يصير كل إشي داخل الصفحة لونه أحمر. طب تعال نطبقها ونشوف الفكرة شغالة ولا لا. أنشأت لك فولدر رقم 23 Universal Selector، وفي عندك Index وفي عندك Style. في الإندكس في عندك H2 وعندك باراجراف. في الستايل أول شيء راح أكتب نجمة، بعدين كل براكت، وبدنا نحكي مثلا color هاي ريد. صار كل إشي داخل الصفحة لونه أحمر. ناخذ كمان ستايل فونت سايز، خلينا نحكي مثلا 20 بكسل. سيف، أكبرهم أكثر شوي، خلينا نحكي 30 بكسل. ممتاز. أنا هسه أكيد متأكد بخطر ببالك سؤال، طب شو فرقة اليونيفرسال سيلكتور عن البادي؟ نفس فكرة البادي اللي شرحناها في المحاضرة السابقة صح؟ خليني أشرح لك هسه الفرق بين اليونيفرسال سيلكتور وبين البادي. في عندنا هسه تصميم جديد، عندنا H2 وعندنا لينك. في البادي حكيت له color red. حتنتبه إنه أنا هسه هون على محمد اللي هو H2 لونه أحمر، أما اللينك لونه أزرق. طيب ليه؟ هون بتيجي فكرة الوراثة، حكيناها في المحاضرة السابقة. البادي هو الأب، حكى إنه كل أطفاله كل لونهم أحمر، لكن الطفل A اللي هو اللينك له ستايل الكلر أزرق. طب حتقول والله ما فاهم ولا إيش، بحكي لك تعال نطبق هاي الكيس عشان نفهمها شوي شوي مع بعض. نرجع على الإندكس. في الإندكس تحت الباراجراف بدي أضيف لينك، بدي أحكي له هون مثلا هاي جوجل، أي كلام تمام .com، وهاي جوجل. بروح هسه على الستايل بدي اوقف اليونيفرسال سيلكتور هاي كومنت. طيب كيف اسوي كومنت بشكل سريع؟ بظلل، بعدين كنترول مع فورورد سلاش. واذا معك جهاز ماك كومنت مع فورورد سلاش. خلال الدورة اي حدا معاه جهاز ماك بدل كنترول استبدلها في الكومنت. تمام. نكمل. هسه راح اجي على البادي شو بحكي له؟ والله كل براكت ممكن تعطيني كلر تيا. تعال نشوف شو اللي صار. اكبر لك شويه التصميم. اللي صار كالاتي: الهيدا والباراجراف اخذ اللون. طيب واللينك لما احس حالي تايه رايت كليك انسبكت، صح؟ شك علمتك الدفتور على السريع. هسه انا موقف على اللينك. شو انتبهنا على الستايل؟ انه في ستايل ديفولت صح؟ تم تطبيقه. هيو ايه كلر. حتقولي شو المكتوب هون؟ حقول لك خلص لسه حنشرحه لقدام، تشغليش بالك. بس حرفيا هو معطي الكلر الازرق، يعني هو كاتب كلر. عشان تتاكد انه كلامي صح اطلع، قال لك انت بتورث من البادي، شطب البادي. ليه؟ لانه انت بتطبق الكلام. هتقولي والله ما فاهم ولا اي شيء. بقول لك الموضوع جدا بسيط. في شغله اسمها وراثه، وفي شغله اسمها تطبيق. التطبيق لما اجي مثلا احكي له هنا مثلا هي كلر، احكي له مثلا جرين. شو صار لونها؟ صار لونها جرين. ليه؟ لأن قلت له طبق. معنى التطبيق يعني انت مجبر تطبق لي هذا الستايل. اما الوراثه هي بتتورث لكل الاطفال زي ما اتفقنا في المحاضره السابقه. اذا الطفل اعطى خاصيه من عنده يعني عمل اوفر رايت، معناته تتوقف الوراثه. وهذا اللي صار بدون ما اكتب انا الكلر جرين. هو اصلا الستايل ديفولت لللينك بيطبق الكلام مباشره. هي شايفه؟ هسه نسيت من القيمه انه هذا موضوع متقدم، لكن بعطي اللون الازرق عشان تفهم الفكره بشكل اكبر. هاي بدي اعدل لك القيمه واخلي لك اياها بلو. انتبهت شو اللي صار؟ شطب على الستايل الديفولت اللي كان موجود في اللينك. ليه؟ لانه الثنتين ابلاي، هي ابلاي وهي ابلاي. يعني شو يعني ابلاي؟ يعني طبق. حرفيا شفت الكلر البلو هي نفسها مكتوبه هون، هي نفسها. وضحت؟ اتمنى تكون الفكره صارت واضحه.
طيب يعني معناته الوراثة ما بتزبط، واليونيفرسال سيلكتور شو بتعمل؟ هلا سيف، يا سلام، بفرق يونيفرسال سيلكتور بتقول لك أنا ما بورث، أنا بطبق، يعني لازم الكل يكون لونه أحمر والفونت سايز 30 بكسل. ما عندي شغلة اسمها وراثة. نتذكر في الإكزامبل حكيناه في المحاضرة السابقة إنه الأب بعطي خصائصه لأطفاله، لكن إذا في طفل أعطى نفس الخاصية في هذه الحالة بتنفذ خاصية الطفل. لكن باستخدام Universal Selector ما في شغلة اسمها وراثة، في شغلة اسمها Apply. بدي أطبق عليهم كلهم. بدي أسكر هسه الديف تول، بدي أرجع عن الرايت كليك انسبكت، خلينا نشوف شو بيصير. انتبهت على شغله، الستايل الديفولت لللينك شاطب على الكلام، صح؟ حتقول لي صح. وكمان شاطب على الوراثه اللي جايه من البادي، بقول لك صح. شو مطبق؟ اليونيفرسال سيلكتور قال لك حياخذ الكلر ريد والفونت سايز 30 بكسل. عشان ما تحفظ فكره اليونيفرسال سيلكتور خذها بهالبساطه، كلمتي اللي راح تمشي. يعني اليونيفرسال سيلكتور بيحكي لكل الاطفال انا كلمتي اللي راح تمشي. بدي احكي مثلا كل كلونكو احمر، كل كلونكو احمر. طلع بدي اخليهم كلهم هسه جراي، كلهم جراي، فيش مجال. افرض مثلا، عارف هتسالني هذا السؤال، H2 مثلا واعطيتها اللون كلر جرين، قبل ما اسيف ال H2 هي محمد هتصير لونها اخضر ولا حتظل جراي؟ قبل ما تجاوب اتذكر الاولويه، اتذكر انه يونيفرسال سيلكتور هي رقم 1 والاعلى منها 2 هي ايش؟ يعني ما تسلكته. اتذكر النقطه، سيف صار اللون اخضر. صح انه هو بيطبق على كل الاطفال، لكن لا تنسى فكره الاولويه. Universal Selector هي الاقل اولويه، بيجي الاعلى منها هي الانيميت سيلكتور زي الاتش 2، بيجي الاعلى منها اللي هو الكلاس والسودو كلاس، بيجي الاعلى منها الاي دي، بيجي الاعلى منها الستايل اللي بكتب داخل الاتش تي ام ال، واللي اعلى شيء شو كان؟ not important. اخر نقطه بدي احكي لك اياها، انا عارف انك انت حاسب لخبطه شوي. يعني شو فكره اليونيفرسال سيلكتور؟ اذا انا بقدر اغيرها باستخدام العنصر او حتى باستخدام الاشياء الاعلى اولويه زي الاي دي والكلاس. يونيفرسال سيلكتور هو شيء جدا مهم وراح يتم استخدامه كثير في المحاضرات القادمه، زي مثلا اني اعمل اعدادات ديفولت للصفحه. الفكره كالاتي، يونيفرسال سيلكتور هي بتطبق، هسه احنا اتفقنا في المحاضره السابقه انه في عندنا element إلها ستايلات ديفولت، صح؟ انا بستهدف هاي الستايلات الديفولت وبحكي له في اليونيفرسال سيلكتور اي ستايل ديفولت اشطب لي اياه. خلاص انا بدي اقول لك الستايل سوي لي اياه، انا بدي اياه مش الديفولت اللي عملته اللغه. اكيد هسه فهمت الفكره. زي قبل شوي اللينك كانت اللغه هي عامله ستايل كلر بلو، انا شطبتها باليونيفرسال سيلكتور. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه وسهله. طبعا لا تقلق، اليونيفرسال سيلكتور راح اشرحها كثير. اتمنى كانت الافكار واضحه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.